السلام عليكم خوتي خواتاتي، j'espère راكم bien. مرحبا بكم في القناة تاعكم عثمان ديزاد، مرحبا بكم في فيديو جديد. في الفيديو تاع اليوم خوتي راح نشوفوا الاسعار تاع الملابس الرياضيه. بزاف كتبوا لي في commentaire، قالوا لي ديرنا الاسعار تاع الملابس الرياضية تاع الريال، البرصا، مارساي كامل. donc كاين واحد الحانوت يدير بزاف les promos على العام، تسمى ماشي غير في les soldes، يدير les promos على العام، moins 50%، 30%، 70%. هيا اليوم décidé نروحوا لل magasin هذا ونشوفوا كيف كيف الاسعار، وتكون عندكم نظره على الاسعار تاع الملابس الرياضيه، ونشوفوا les promos est-ce que ملاح ولا ماشي ملاح. ال magasin هذا اللي راني فيه les promos على العام، تسمى ماشي غير في les soldes، même تجي على العام، janvier، février، mars، avril، تلقى les promos. شوفوا هادو من خاوتي كاع moins 70%، كاع ناقص 170%، تاع ارسنال، تاع بورتو، كاع ناقص 70%. ها باطل، هامليك تاع اليوفي، مانشستر يونايتد، باير، ريال مدريد، هادو كاع moins 70%. هاوليك تاع البرتغال، هاوليك كان 85 راه ب26 اورو، باطل. هادو كاع راهم رخاص. شوف تاع الريال هذا ب90 رجعوه 27. هاد شوف تاع ارسنال هذا كان ب85 ب26 اورو. هنا برومو سيليم، هنا شوف 75 راه ولا ب23 تاع الريال. هذا تاع ارسنال، هادو كاع 100 ناقص 70%. شوف هذا 130 39 اورو، هادي شابه تانيك. هادو كاع اللي راكم تشوفيهم moins 70%، ناقص 70%. اف سي بورتو، تريكو هذا يفكرني فيه رابح ماجر، كي نشوف هاد التريكو تفكر رابح ماجر. هذا شحال؟ كيف كيف هاي اللي كان 80 اورو 24. ال rayon هذا باطل خوتي، هذا باطل. مانشستر هاوليك كان ب75 راه ب23 اورو. كاين les survêtements تانيك هادو هما سيرجيو تاكيني. تريكو هذا شحال؟ 45 اورو. ها والسروال تاعو هاوليك، السروال 40، صافي 45 و40 تجيك 85. كاين في هذا تانيك، هذا يكون كيف كيف السومه تاعو، كيف كيف 45. وعندك تريكو تاعو في ال demi-manches تانيك، وهذا يجي بال col شغل بولو، هذا يجي بلا ال col. تشوف بلا ال col شوفوا شحال يدير، هذا يدير 20 اورو، ها 20 اورو. هم ليك les promos خاوتي، هذا تاع مانشستر سيتي هاوليك كان 50 اورو رجعوه 30 اورو، هذا راهو برومو. كاين هذا تاني، هذا كان 75 اورو، نشوف نديرو هنا، هذا كان 75 رجعوه 45. شباب هذا تاع السيتي. كاين في تريكو تانيك هاوليك، هذا كان 90 رجعوه 45. هذا كان 90 رجعوه ب45، 54. هادو هما كامل les promos. هذا تاني تاع السيتي، مان سيتي. هذا شحال راهو؟ نقول لكم السوق من شحال. هذا ماهوش دايرين فيه السومه. ال survêt هادي كانت 80 رجعوها 48 اورو. هادي تان شابة. كاين في هذا الموديل ثاني، هذاك هذا كان 50 رجعوه 30 تاع مانشستر سيتي، هادو كاع راهم برومو. هادي الثاني تاع مانشستر سيتي، هذا survêtement كان 60 رجعوه 36. هذا غير le bas ديالو، غير السروال. كاين في الفيستا هادي تاني كانت 80 اورو ورجعوها 48. هادي كي تكون collection قديمة، كي تكون collection قديمة وخرج جديد يديروا les promos. هذا الشورت تاع مارساي، هذا الشورت وحدو كان 40 اورو رجعوه 24. كاين هادو تاع les entraînements، هادو ماشي اللي يلعبوا بهم. هذا شباب تاني، هذا شحال كان؟ اسمع، هذا كان ب50 رجعوه 30. فإلا ندي واحد ليا هذا، دوك نشوفو نزيدو نفيزيتيو شوية ومن بعد نشوفو. كاين فيه هذا في ال bleu ثاني تاع مارساي، كيف كيف كان 50 اورو رجعوه ب30. هذا تان شباب، هادو كاع تاع les entraînements. كاين هادي تاني survêt الفوقاني تاعها تاع ايطاليا، هادي كانت 90 اورو راهي ب45، غير الفوق بركة، من تحت هاوليك. والله هاولي كاين هذا ال survêt هكذا، هذا كان 55 رجعوه 28 اورو. كاين في هذا تاني، هذا في ال glacé شوية، هذا كان 60 ورجعوه 30 اورو ال survêt هذا. عندي واحد هكذا، هذا تاني انا شريته برومو، كان برومو غير كيما انا شريت الفوق والتحت. كاين هذاك تاني شباب تاع ايطاليا، هذا كان 90 ورجعوه 45. هذا شباب تاني. كاين هكذا في الخضر تاني تاع طاليان، هذا كيف كيف كان 90 مخلينو ب45. كاين في الازرق، هذا تاني شباب، هذا كيف هذا كان 60 اورو ورجعوه 30. تاع بوريسيا الصفر شباب، هذا تاني هذا كان 90 رجعوه ب54 اورو شباب. هذايا traditionnel تاع بوريسيا. كاين في الكحل كيف كيف même prix، هذا تان شباب بزاف. انا صحاب الحراش، صحاب الحراش يحبوا بوريسيا، تحياتنا الحراش واتحاد الحراش. هذه تاني فيستا تاع ال survêt، دوك نقول لكم شحال هذه. هذه كانت 80 رجعوها 48، والسروال تاعها هاوليك، هاو السروال تاعها، هذا كان ب55 رجعوه 33 خاوتي. يعجبني الصفر هذا تاع بوريسيا شباب بزاف. شوفوا البالون هذا شحال، هذا بالون تاع Ligue 1 اللي يلعبوا به ال championnat تاع فرنسا. هاوليك هذا هاوليك كانوا يحسبوا فيه 20 اورو شباب. هذه هي ال collection جديدة تاع هذا العام تاع مارساي، هادو كاع تاع هذا العام، هادو ما فيهمش برومو، كاين اللي فيهم برومو كاين اللي ما فيهمش. هادو فيهم promo parce que مازلنا في les soldes، قريب يخلصوا les soldes، غدوه ولا غير غدوه يخلصوا، normalement le 9 ولا le 10 يخلصوا les soldes. هادو كاع تاع مارساي تاع هذا العام، تريكو تاع هذا العام، intérieur extérieur، يلعبوا فيها domicile، يلعبوا بها على برا، les survêtements، حتى تقاشر les socquettes وكاين. هاوليك تاع هذا العام، تاع هذا العام كان يدير 90 اورو، حطوه 54 شباب تاع هذا العام. même ال bleu شباب، شو كيف كيف كان 90 رجعوه 54. هذا هو تاع هذا العام، هذا اللي يلعبوا به على برا. après عندك. هذا ثانيك نلعبوا به على برا كيف كيف، كان 90 رجعوه 54. كاين ثانيك les survêts، هادو ثاني كان برومو، هذا يتلبس شغل تريكو. شحال هذايا؟ هذا راه 75 اورو. كاين السروال ثاني هانيك، السروال هاوليك كان ب60 رجعوه 36 اورو. كاين هادو لي تلبسو تاع كل يوم، تيشيرت هذا كان ب25 رجع ب15 اورو. هذا تان شباب واحد يلبسو كل يوم مع الجين ولا في الصيف ولا مع les pantacourts. كاين الكابا تانيك، هاي كابا شابة. هنا هاي الكابا، دوك نقول لكم السومه تاعها. الكابا هذه 45 اورو. هذه survêtement تاع الريال فوقاني برك. هذا هذه كان راهي برومو، هذه كانت 90 راهي ب54. وكاين تريكو، كاين هاد التريكو هذا كيف كيف كان ب45 راه ب27 اورو. كاين هذا تانيك في ال noir وال bleu، هذا شحال راهي البرومو تاعو؟ هاولي هذا كان 45 راه ب27. كاين في ال bleu هكذا تانيك، هذا كان ب45 راه ب27. تاع اليوفي، تاع اليوفي شحال راهو؟ هانيك هذا كان ب90 راه ب54 اورو. كاين الزرقاء هادي تاع الريال، هذا تانيك survêt، هذا كان 80 راهي 48 اورو. كاين سراول تانيك تاع الريال، هانيك survêt، هذا كان ب55 راهو ب33 اورو كيف كيف. نشوفو شوية مانشستر، وراكم عشاق مانشستر. هذا كان ب75 راه ب53. هانيك هذا كيف كيف يتلبس شغل تريكو. كاين السروال تاعو هاوليك، السروال كان ب55 راهو ب33. هذا السروال تاعو. parce que هنا قليل وين يبيع لك survêt complet، يبيع لك السروال وحده والتريكو وحده، ولا ال survêt الفوقانيه وحدها والسروال وحده والتريكو وحده. هاوليك تريكو تاع العام، هذا كان ب90 اورو راهو ب54. كاين في هذا تانيك je pense تاع les entraînements، هذا كان ب60 راهو ب42 اورو. هادو كاع تاع مانشستر يونايتد. هذاك هذا السروال survêt تانيك، هذا كان ب60 راهو ب36. عندكم الشورت تانيك، شورت شباب هذا الشورت هذايا، الشورت كان ب60 راهو ب36. كاين هذا تاع الباير تريكو شباب هذا تاني، هذا كان ب45 راهو ب27. هادو كاع تاع هاد ال rayon كاع تاع الباير، هذا كاع تاع الباير واحد ال rayon تاعو. كاين هذا في ال blanc، هذا كان 50 رجعوه ب30. ال survêt هادي تانيك شابة، هادي كانت ب90 راهي ب54. ثقيلة هادي سخونة شابة بزاف. كاين هكا اللي تلبس شغل تريكو، هادي شحال السومة تاعها؟ هادي كانت ب75 راهي ب45 اورو. كاين في هذا ثاني، هذا كان ب65 راه ب39. كاين في ال bleu، هذا كيف كيف كان ب75 راه ب45. هذا هادو تاع ارسنال، هذا كان 90 راه ب54. هادو كاع تاع ارسنال، هذا ال rayon تاع ارسنال كيف كيف، هذا كان 90 راه ب54. هدايا كاين هذا اللي تلبس شغل تريكو، هذا كان ب80 راه ب48. تسمى راه منقصين، تقدر تقول 50% moins 50%. كاين les promos، كاين بزاف les promos. كاين في السروال تاع ال survêt تاني هاك، هذا كان ب60 راهو ب36. كاين الشورت تانيك، الشورت 45 كان راهو 27. كاين تريكو هكا bleu بال vert تانيك، هدايا نقول لكم شحال راهو. هذا كان ب50 راهو ب30 اورو. كاين هكذا تانيك شباب، هذا الاحمر. هادي تاع اليوفي، هذا ال rayon كاع تاع اليوفي، هذاك تشوفوا فيه كاع تاع اليوفي. هدايا le haut تاع survêtement، هذا كان ب80 راهو ب48. كيما قلت لكم راه تقريبا moins 50%. هذا شباب simple، شباب بزاف، هذا بزاف شباب. هذا شحال راهو؟ هذا كان ب45 راه ب27. مليح هذا، ماشي غالي وشباب. هادي تاع اسبانيا، تاع l'équipe nationale تاع اسبانيا، هذا كان ب80 راهو ب40 اورو. هذا كان survêt تاع اسبانيا، هذا كان ب65 راهو ب33. راه تريكو، مكاش تريكو، هادو كاع تاع اسبانيا. هادي كان 80 رجعوها ب40، 50%. هادو تاع البرتغال، ها الشيخ كريستيانو، هذا كان ب120 راهو ب60. كاين في الخضر، كاين في الكحل، هذا كان 140 راهو ب70. هادو تاع فرنسا، السروال هذا كان ب100 راهو ب50، صافي ناقص 50%. كاين في هذا هاوليك كان 45 راهو 25. هادو كاع تاع فرنسا. هاوليك تاع فرنسا مايك، هذا نقول لكم شحال راه. هذا كان ب90 راهو ب45. Voilà خوتي، لحقنا la fin تاع هاد la vidéo. J'espère يكون عجبكم، ولا عجبكم بارطاجيوه مع اصحابكم le maximum. ما تنساوش تخلوا لنا like و les commentaires، و surtout خلوا لي في les commentaires les vidéos اللي راكو حابين نديروهم المرة الجاية. خلوا لي في les commentaires قال ديرنا على هادي على هادي على هادي، هكذا انا نماركي ندير capture ونشوفوا كاع واش راكو حابين. هكذا خوتي l'essentiel، اتهلاو في روحكم ونتلاقاو في فيديو جديد. سلام.